يلا بينا نتكلم عن تقوية عضلات المؤخرة. الموضوع مش شكل بس، ده صحة للجسم كله. القعدة طول اليوم ليها تمن الجسم بيدفعه. عضلات المؤخرة بتضعف والمشاكل بتبقى أكبر من مجرد شكل. الحالة دي اسمها ميل الحوض الأمامي، يعني الحوض بيميل لقدام وده بيعمل حمل زيادة على أسفل الظهر. وعشان نتجنب كل الضغط ده، تمرين عضلات المؤخرة أساسي للكل مش بس للرياضيين. بس هي مش عضلة واحدة، دول فريق متكامل من 3، ولازم نفهمهم عشان نمرنهم صح. دي المجموعة اللي بنتكلم عنها، الكبرى والوسطى والصغرى، وتحتهم عضلة الكومتريا أو البيريفورمس. نبدأ بالكبيرة، الجلوتيوس ماكسيمس، ودي أكبر وأقوى عضلة في المجموعة كلها. شغلتها الأساسية هي فرد مفصل الفخذ، بالظبط زي لما الواحد بيقوم من على كرسي. تمارين زي الهيب اكستنشن أو الهيب ثراست بتستهدف العضلة القوية دي بشكل مباشر جدا. طيب نروح بقى للعضلات الجانبية، الجلوتيوس ميديوس والمينيمس. دول بقى مهمين قوي في التوازن وكمان في حركة الرجل لبره بعيد عن الجسم. ولو عايزين نعزل العضلات دي ونقويها، جهاز السيتد أبدكشن هو الاختيار الأمثل. في عضلة صغيرة بس مهمة جدا وكتير بينسوها، عضلة البايرفورمس أو الكومثرية. لما العضلة دي بتتشد، وده بيحصل مع القعدة كتير، بتضغط على العصب الوركي وممكن تسبب ألم. الحل؟ تمرين إطالة بسيط جدا ممكن يفكها. خلينا نشوف الخطوات. المهم نثبت على الوضع ده حوالي 30 ثانية عشان ندي فرصة للعضلة إنها تستريح وتطول. طيب إزاي الشغل على كل عضلة لوحدها بيخدم الحركات الكبيرة؟ تعالوا نجمع الصورة. لما كل عضلة من دول بتقوى، الأداء في التمارين المركبة دي بيبقى أحسن وأكتر أمان. لازم نفتكر إن مفيش عضلة بتشتغل لوحدها، الجسم كله نظام متكامل ومترابط ببعضه. وهنا السؤال المهم، هل الأساس اللي بنبني عليه القوة قوي فعلاً؟ البداية من هنا.